دابا غادي ندوزو للتمرين 402. اش كيقول 402؟ عندي واحد لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار اف دو اكس ايكال اكس بلس 1 على 2 اكس موان 3. مزيان. السؤال الاول سوا الفا بيتا دو ريال ديستانكت دو ار. نورمالمون كون ما عطاوناش ديك دو ار صوف 3 سيغ 2، هما اش داروا هنا؟ هما راه باغ ديفو هما عطاونا دي دو اف. كل ما تعطاتش خصني اول حاجه خصني ندير دي دو اف. صافي مزيان. خاصني ندير دي دو اف، يعني حنا غادي نديرو بحال الا ما عطاتش نديرو دي دو اف منها. تفكروني بداكشي اللي كنديرو في دي دو اف. يعني غادي ندير دي دو اف كتساوي لي شحال؟ اش عندي هنا؟ عندي كسر، يعني 2 اكس موان 3 ديفيرون 0 تيل كو اكس ابارتيان ا ار، يعني x différent de 3 sur 2 tel que x appartient à R. يعني d de f égale à R sauf 3 sur 2. سي بون؟ مزيان مزيان. الا ما عطاوهاش لينا نورمالمون خاصني انا نحسبها، حيت ما يمكنليش كما قلت لكم نحرك السيلو الا دات الدومين دو ديفينيسيون هو اللي كيقول لي ودي راه داكشي اللي درتي واش صحيح ولا غلط. صافي مزيان مزيان. يعني قال لنا هنا x appartient à R sauf 3 sur 2. يعني مزيان. يعني اش مسؤول وحسب لو طو ديال لا فارياسيون. شنو طو دو فارياسيون؟ شفناها قبيله. طو ديال الفا و بيتا كتساوي ليا اف دو الفا موان اف دو بيتا سور الفا موان بيتا، يعني اف دو الفا موان اف دو بيتا كيساوي alpha plus 1, 2 alpha moins 3 moins bêta plus 1, 2 bêta moins 3. اش غادي نديرو هنا؟ غنديرو توحيد المقام. جوج الفا موان 3 جوج بيتا زائد 3. غنضربو الفوق في التحت غتولي عندي هنا الفا زائد 1 جوج بيتا ناقص 3 ناقص هنا بيتا زائد 1 جوج الفا ناقص 3. هادشي طويل. صافي مزيان مزيان. إلا عقلتو شنو هي الملاحظة اللي قلت لكم على المقام؟ المقام جامي تنشرو، وغتعرفوا علاش اليوم. ما عمرك تنشر ديال المقام جامي ابدا. صافي دائما كيبقى كما هكا. صافي مزيان. يعني دائما انا غنخدم خصني ننشر دابا الفوق، ننشر الفوق. والوبجيكتيف ديالي شنو هو؟ الوبجيكتيف ديالي هو انني في هذا الفوق هذا كامل خاصني نعمل بالفا ناقص بيتا. صافي مزيان مزيان. يعني غادي نرجعو نكملو تساوي، غنشرو هاد العجب كاملو. غتولي عندي هنا جوج الفا بيتا ناقص 3 الفا. تبع معايا مزيان، ربما هادشي غادي نكتب صغير، زائد جوج بيتا ناقص 3. غنزد القوسين حيت عندي ناقص غنحل القوس. جوج الفا بيتا ناقص 3 بيتا زائد جوج الفا ناقص 3 على لتحت. غتكون عندي هنا 2 الفا ناقص 3. قلنا لتحت ما عمرك تنشرو، غنعرفو علاش. ناقص 3 تساوي جوج الفا بيتا ناقص 3 الفا زائد جوج بيتا ناقص 3. هاد ناقص كلشي غيتقلب، غتولي ناقص جوج الفا بيتا زائد 3 بيتا ناقص جوج الفا زائد 3. هنا 2 الفا ناقص 3 عامل 2 بيتا ناقص 3. اش كنلاحظوا هنا؟ يعني شحال من حاجه هنا غادي تختزل، يعني 3 مشات مع 3، جوج الفا بيتا مشات مع جوج الفا بيتا. يعني اش كيبقى لك؟ عندك هنا ناقص 3 الفا ناقص جوج الفا، يعني شنو هي هادي؟ تساوي ناقص 5 الفا زيد جوج بيتا. 3 بيتا هي زائد 5 بيتا. صافي هادشي اللي كاين كلشي مشى على 2 الفا ناقص 3 جوج بيتا ناقص 3. صافي مزيان. حنا اش قلنا قبيله؟ قلنا خاصني الفوق نعمل الفا ناقص بيتا، وانا عندي هنا ناقص، يعني باش غنعمل هنا غنعمل بناقص 5 الفا زائد بيتا.
كنخربق انا هنا ألفا ناقص فتحت عملنا بناقص ألفا ناقص بيتا على 2 ألفا ناقص 3 2 بيتا ناقص 3. صافي مزيان. هذه هي طو معدل التغير ديالنا. سي بون مزيان. هذا هو السؤال الأول. هي اللي بغاو لا مازال حنا اش حسبنا هنا؟ حنا حسبنا يلاه اف لألفا ناقص اف لبيتا، مازال حسبناش طو. دابا يلاه غنحسبو طو. غادا غنجيو نحسبو طو. حنا يلاه غنحسبو معدل التغير طو. دابا حنا هادشي كامل اللي درنا يلاه حسبنا الفوق. دابا غادا نجي ندير طو ديال ألفا وبيتا اللي كتساوي ليا اف لألفا ناقص اف لبيتا على ألفا ناقص بيتا، اللي هي كتساوي ليا شنو هي هذه؟ يعني كتساوي ليا ناقص 5 ألفا ناقص بيتا على 2 ألفا ناقص 3 2 بيتا ناقص 3 فوا 1 على ألفا ناقص بيتا. كتمشي هذه مع هذه، في الأخير كتبقى ليا طو اللي هي في الأخير كتبقى ليا طو ديال ألفا بيتا كتساوي ناقص 5 على 2 ألفا ناقص 3 2 بيتا ناقص 3. هذه هي معدل التغير اللي كنقلبوا عليها. صافي مزيان. هو هذا معدل التغير. مزيان. دابا غادي ندوزو السؤال رقم جوج. السؤال رقم جوج اش كيقول؟ السؤال رقم جوج كيقول؟ السؤال رقم جوج كيقول لك اسيدي نفس الشيء بحال التمرين السابق. étudier les variations de f sont sur chacun des intervalles. عاوتاني هنا عطاوني جوج ديال لي زانترفال باش نتفاهم. عطاوني جوج ديال لي زانترفال. عطاوني الانترفال الاول اي 1 اللي هو شحال؟ هو موان لانفيني تال 3 سور 2. هنا مفتوح. علاش؟ حيت كاينش في مجموعة التعريف. يعني حنا عاوتاني علاش كنقلبوا على لا فارياسيون ولا كنقلبوا على لوطونومي ديال اف سور الانترفال؟ يعني خصني نشوف الاشاره ديال طو معدل التغير. يعني اش خصني ندير؟ خصني نشوف الاشاره، يعني خصني نأطرو. متفقين؟ يعني غناخذ الفا وبيتا ينتميان الى مجال ناقص ما لا نهايه 3 على 2 مفتوح. يعني ان اش كتعني؟ ان الفا كي دايره اصغر قطعا من 3 على 2 وان بيتا حتى هي اصغر قطعا من 3 على 2. صافي مزيان. اش درنا الالفا؟ ضربناها في 2، يعني غادي نديرو هنا 2 الفا اصغر ضربنا على 2 هي تعطيني 3، وعاوتاني هنا 2 بيتا اصغر من 3 ضربنا في 2. مزيان. من بعد اش درنا لهم؟ حيت كنخدموا في هذه وكنخدموا في هذه اون ميم طون، نقصنا 3 غتنقصوا هنا 3 عاوتاني هنا 2 الفا ناقص 3 اصغر من 0 2 بيتا ناقص 3 اصغر من 0. صافي مزيان. يعني كي دايره الاشاره ديال هذه الاشاره ديالها سالبه، وكي دايره الاشاره ديال هذه حتى هي سالبه. صافي متفقين. ولكن اش درنا لهم؟ درنا لهم الضرب. ناقص في ناقص كي داير موجب، يعني عندي هنا 2 الفا ناقص 3 في 2 بيتا ناقص 3 كي دايره ناقص في ناقص موجب اكبر قطعا من الصفر. صافي مزيان. يعني كي دايره هذه موجبه قطعا. صافي. يعني عدد موجب قطعا إلا قلبناه غيبقى دائما موجب. لا، أي عدد 2 موجبة قطعا 1 على 2 موجبة قطعا. يعني 2 ألفا ناقص 3 2 بيتا ناقص 3 كي دايرة موجبة قطعا. صافي متفقين. موجبة قطعا. يعني وإلا ضربناها في ناقص 5 اللي هي أصغر قطعا، يعني كي غتكون ناقص 5 على 2 ألفا ناقص 3 2 بيتا ناقص 3 كي غتكون سالبة قطعا. الوغ طو كي دايرة سالبة قطعا. الوغ اف كي دايرة ستريكتومون décroissante sur l'intervalle اللي هو موان لانفيني 3 سور 2. صافي مزيان. لقينا تناقصية. صافي مزيان. متفقين. دابا سالينا المجال الأول. دابا غندوزو المجال الثاني. المجال الثاني اش كيقول؟ كيقول لك اسيدي
اي 2 كيساوي لي شحال؟ كيساوي لي 3 على 2 بلس لانفيني، يعني الفا كي دايره الفا سوبيريور ستريكتومون ا 3 sur 2, bêta la même chose, supérieur strictement à 3 sur 2, اش غادي نديرو ليهم la même chose، غادي نضربو في جوج، عطولي هنا 2 alpha supérieur strictement à 3، 2 bêta supérieur strictement à 3، 2 alpha اش كنقصو؟ كنقصو 3 strictement هذه يعني 0، 2 bêta moins 3 strictement supérieur à 0، يعني نفس الشيء كنعاودو كنديرو التأطير، هذا كيداير موجب وهذا كيداير موجب، وإلا ضربناهم كيبقى دائما موجب 2 الفا موان 3 2 بيتا موان 3 سوبيريور ستريكتومون ا 0، عدد موجب إلا قلبناه كيبقى دائما موجب، كيولي موجب 2 الفا موان 3 2 بيتا موان 3 كيبقى دائما بوزيتيف، كنضربوه في موان 5 اللي هي سالبة دائما باش يكونوا داك طو، كتبقى لي هنا موان 5 على 2 الفا موان 3 2 بيتا موان 3 كيكون اصغر قطعا من صفر، الوغ طو كي دايره اصغر قطعا من صفر، الوغ اف كي دايره حتى هي ستريكتومون ديكروسونت سور لانترفال اي جوج. صافي حتى هذا مزيان، يعني في الاولى لقيناه سالبه، في الاولى لقيناها سالبه يعني ستريكتومون ديكروسونت، وفي الثانيه حتى هي لقيناها سالبه يعني ستريكتومون ديكروسونت. يعني الحاله الاولى لقيناها التأطير كنديرو التأطير قرينا التأطير كنديروه. صافي حتى هنا مزيان، حتى هنا مزيان. غنزيدو ديك الحاجه اللي قلت لكم في الاخر، اللي قلت لكم المره اللي فاتت، دابا سالينا حنا التمرين، ولكن غادي نشوفوا هذا الشيء خصنا نعرفوه من دروك. كتسمى هذا جدول التغيرات طابلو ديال السيني ديال لي فارياسيون باردون. عندي هنا موان لانفيني، عندي هنا بلس لانفيني، عندي هنا ديك اللعيبه شنو هي 3 سور 2، هنا راه ما كاينش، متفقين؟ هنا راه ما كاينش، يعني كي دايره في هذا المجال، هذا المجال سيدي تناقصيه، وهنا لا مشوز تناقصيه. صافي متفقين؟ مزيان. دابا باش ندوزو لتمرين اخر.